السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مشاهدينا الكرام، فيديو جديد ووقتا ممتعا. وفي فيديو اليوم نتكلم عن أغلى الأطعمة حول العالم. وقبل أن نبدأ بالمرتبة السادسة حتى الأولى، نتمنى أن يعجبكم الفيديو وتدعمونا بالاشتراك في القناة والإعجاب وتفعيل جرس التنبيه. الزعفران. إن كنت من محبي تناول نبات الزعفران فاعلم أنه من بين أغلى المكونات الغذائية في العالم، ويطلق عليه أيضا اسم الذهب الأحمر. ويباع الزعفران بالوزن وهو قريب القيمة من الذهب، لكن ما الذي يجعل هذا النبات الصغير باهظ التكلفة؟ والسبب هو أن زهرة الزعفران تنمو لأسبوع أو أسبوعين في السنة خلال فصل الخريف، وتحتوي كل زهرة صغيرة على 3 مياسم، والميسم هو الجزء العلوي من رأس الزهرة في النبات، ومساحة تعادل ملعبين كرة قدم مزروعة من زهرة الزعفران. تحتوي تقريبا على 300 ألف زهرة. تقطف هذه الزهور ثم بعد التجميع والمعالجة والعناء، والمحصول الكلي هو 1 كيلو فقط. فحصاد الزعفران يحتاج إلى جهد شاق يعتمد في جمعه والمعالجة باليد فقط، ووصل سعر الكيلو من الزعفران قرابة $1500، والسعر في ازدياد مستمر. فالمعروض من الزعفران لا يلبي الطلب العالمي، والزعفران من المتبلات المرغوبة جدا، إذ أن أغلب الناس في البيوت يمتلكونه ولو الشيء البسيط. للزعفران استخدامات متعددة يستخدمه الناس عادة، أنه يضاف في الطبخ ليكسب الطعام نكهة طيبة، كما يستخدم في تلوين الحلوى وأنواع أخرى من الطعام. الكمأة. تعد الكمأة بمكانتها العالية واحدة من أندر الفطريات، بل من أصعب الأنواع من حيث العثور عليها في العالم. تنتمي الكمأة إلى مملكة الفطريات، وهي نوع من أنواع الفطر الصالح للأكل الذي ينمو تحت سطح الأرض في المناطق معتدلة الحرارة، ولا يمكن استزراع الكمأة على الرغم من سعي الكثيرين على مدار أجيال، لذا لا يمكن الحصول عليه حتى الآن إلا في البرية. ورغم أن وزنها قد لا يتجاوز الكيلوغرام الواحد، إلا أن أسعارها لا تقل عن $27 تقريبا، وقد يصل الكيلو إلى أكثر من $80. الكمأة يضيفونه في الأطباق في قائمة المطاعم المرموقة. يكلف الطبق الأساسي من طباخ ماهر بالكمأة المبتورة ما لا يقل عن $50. بعض أنواع الكمأة في بعض الدول وأسمائها محليا: الكمأة أو الفقع الزبيدي، لونه أبيض تقريبا وحجمه كبير. فقع الخلاص، ولونه يميل إلى اللون البني وحجمه أصغر قليلا من الفقع الزبيدي، طعمه لذيذ وقيمته الغذائية عالية. فقع الجباه، ولونه أسود يميل للأحمر وحجمه صغير جدا، كما أن الكمأ الأبيض أندر مقارنة بأي نوع آخر من أنواع الكمأة، وهو يتميز بنكهة عالية ورائحة مميزة. لحوم واغيو. لحوم واغيو البقرية، وهي عبارة عن قطع من لحم الواغيو الدهنية، وهي تنتج من 4 أنواع مختلفة من الأبقار اليابانية. يحتوي هذا النوع من اللحوم على دهون تذوب أثناء عملية الطهي على نحو يجعل اللحم رطبا ويذوب في الفم، ويرجع ارتفاع أسعارها إلى عملية التربية وتصنيف اللحم، نظرا لأن الأبقار تخضع لعملية تربية وتغذية صارمة. ويطعم المربون صغار الأبقار أعلافا خاصة تضمن وجود دهون في اللحم. يتم الاعتناء بأبقار الواغيو منذ ولادتها وحتى شحنها بشكل دقيق، ويتم إعطاء اسم خاص لكل رأس من أبقار الواغيو، وتعتبر كأحد أفراد العائلة عندهم. الطعم اللذيذ في الواغيو ناتج عن الاهتمام الزائد بتربيتها. ومثال آخر على الاهتمام الزائد بها هو أن بعض المزارع تقوم بإكساء العجول بسترات مخصصة للعجول ومصنوعة يدويا عندما يصبح الطقس باردا. ويصل سعر الكيلو من لحم بقر الواغيو إلى $640 باليابان. قهوة بوبيلوا.
هي قهوة إندونيسية نادرة وباهظة الثمن، لها طعم ورائحة فريدين مميزين، وتعد من أغلى أسعار القهوة في العالم، وهي تصنع عن طريق حيوان قط الزباد، نوع من القطط. ولإنتاج قهوة الزباد هي عن طريق طعامه حبوب البن، ثم استخدامها لعمل القهوة بعد خروجها من جسم الحيوان وتنظيفها من المخلفات الأخرى. يعتقد البعض أن الأحماض المعوية للحيوان تزيد من نكهة القهوة، إذ أن عملية الهضم والتخمير تضيف شيئا إلى البذور قبل عملية التبرز. إن كنت تستصعب ذلك، تحقق دائما من أين تصنع قهوتك. تعتبر قهوة كوبي لواك من أهم أصناف القهوة المتميزة في شتى أنحاء العالم، وهي الأغلى ثمنا، حيث يصل سعر الكيلو من هذا النوع من قهوة كوبي لواك إلى $700، وسعر الفنجان الواحد قد يتجاوز $50 أمريكي. ورغم السعر المرتفع، إلا أن الإقبال عليها شديد. تقدم هذه القهوة في بعض دول العالم كاليابان وأمريكا وبعض الدول الأوروبية في مناسبات خاصة جدا وللطبقة المترفة من المجتمع. وقهوة كوبي لواك بشكل عام تعتبر باهظة الثمن بالنسبة للقهوة العادية. المحار نوع من الحيوانات الصدفية المائية، وهو من شعبة شوكيات الجلد. يعيش في المحيطات والسواحل وفي المناطق ذات المناخ المعتدل أو الحار. يعيش المحار بلصق صدفاته على صخور البحر أو أي جسم صلب آخر في قيعان المحيطات والبحار. تعيش معظم أنواع المحار في مياه سواحل الضحلة. ارتفعت أسعار المحار بسبب ندرته بعد أن كان متوفرا بكثرة في الماضي. استخدم المحار منذ القدم كغذاء للإنسان، حيث يحتوي المحار على كميات كبيرة من الكالسيوم والفوسفور والزنك، وأبرزها أحماض أوميغا. ويعتبر من الأطعمة غالية الثمن إلى حد كبير، حيث لا يقدم غالبا إلا في المطاعم الفاخرة. وأصبح المحار حاليا طعام الطبقة المترفة. كان المحار في أوائل القرن ال19 رخيصا مثل رقائق البطاطس، مصدرا غذائيا مهما للطبقة العاملة في المناطق الساحلية، بيد أن صيد الجائر والتلوث أسهما حدوث آثار كارثية لمخزون المحار، وأدت ندرته إلى ارتفاع سعره. وتتفاوت الأسعار حول العالم، غير أن 12 قطعة من هذه الرخويات يصل سعرها في أغلى مطاعم الوجبات البحرية في العاصمة البريطانية لندن إلى $65. الكافيار. أسهمت ندرة الكافيار البري في ارتفاع ثمنه. يعد الكافيار، وهو بيض السمك المملح الخاص بسمك الحفش، واحدا من أشهى الأطعمة في العالم، ويعد هذا البيض طعاما شهيا وفاخرا في العديد من بلدان العالم، حيث يباع بأسعار عالية جدا، ويصعب التعامل مع الكافيار وتعبئته. والأهم من ذلك ندرته الشديدة. تختلف أنواع الكافيار، له أنواع كثيرة متعددة، وتقدر قيمته حسب لونه وقوامه ونكهته. يعد الكافيار صنفا مترفا من الطعام، ولذلك فلا تؤكل منه في العادة سوى كميات صغيرة. ويعد أشهر أنواع الكافيار ذلك المستخرج من سمك الحفش بيولغا، الذي يعيش في بحر قزوين والبحر الأسود، وهو نوع يواجه خطر الانقراض، ويمكن بيع القليل فقط من بيضه بشكل قانوني. طعام بنكهة نسيم البحر العليل. كما تعد بيض سمك الحفش البينو المنقرض حاليا في بيئته الأصلية من أندر الأنواع. وتقول موسوعة جينيس للأرقام القياسية إن أغلى نوع سجل رقما من الكافيار كان لسمك حفش البينو، عمرها نحو 100 عام. وبيع هذا الكافيار الأبيض المستخرج منها بنحو $34,500,000 بالكيلو. وفي الختام نشكرك على المشاهدة، واضغط على زر الاشتراك والإعجاب بالفيديو وتفعيل جرس التنبيه ونشر الفيديو لتعم الفائدة.